يا ما طلعنيش. يا ما طلعكش خاطيك تايا. يا جماعة بارطاجيو. شوف السلطات المعنية، السلطات المعنية، امن ولا شاب الدائرة ولا الولاية، بلديه الناظوره، مقر البلدية زي الترفاس راها هامله باه تجي حق المواطنة تاعك تخرج نكوه ولا résidence تجي تخرج فيها يقول لك l'imprimante ما كاش، او imprimante ما كاش في بلديه وكلكم حالين ولا راهي الدولة قايمة ولا راها imprimante حصلتوا فيها. تحسبونا شراكم مش حاسبيننا، تضحكوا علينا ولا؟ الله يهديكم، ربي يوكلكم. بارطاجيو الله يستركم. المسؤولين راه تشوفي ناس سواء امن ولا شيف دايرة ولا تاخذوا الاجراءات. شهر بلديه ما فيهاش imprimante، والله لا اي بؤار اي بؤار اي بؤار. الله يذل المسائل اللي تقدموا للبلديه وتالي imprimante وما يوفروش لشعبهم. جيت نخرج فينا كوا، راني درت قبيتنا ال live، جيت نخرج فينا كوا ما كاش imprimante، قال لك ما عندناش مين نخدموا لك الفوتوكوبي ما كاش. قلت معليش يا سيدي ندخل للداخل ندير شكوى في سجل الشكاوي، قال لك سجل الشكاوي ما كاش، راهم بنقل عليه. يا normal سجل الشكاوي يقعد هنا ما يتدسش ما يتبلعش عليها الرب العالي. وين راكم حاسبين عايشين في زريبه ولا؟ يا شوفوا فينا شوفوا فينا ولا خاطي ماناش في الجزائر، قلعونا العلم وعلقونا علم واحد اخر. عليكم ديروا لنا كيما هكا، عليكم تفكروا فينا في رمضان. سجل الشكاوي ثاني دركتوه علينا. عيب والله لا عيب وعار، عيب وعار.